مرحبا بكم في القناة ديال اشرح. والجواب على مليار درهم كم يساوي بالسنتيم. ما تنساوش بلا الموقع ديالنا اشرح.com ورابط المقالة غادي تلقاوه في أول تعليق. مليار درهم كم يساوي بالسنتيم؟ مليار درهم كيساوي 100 مليار سنتيم مغربي، وينطقها المغاربة ب100 مليار لأن كل درهم فيه 100 سنتيم. هذا يعني أن مليار درهم تساوي 100 مليار سنتيم. ودخلوا الأول تعليق في هذا الفيديو غادي تلقاو الرابط ديال المقالة اللي كتشرح كلشي بالتفصيل، والرابط الموقع ديالنا اشرح.com اللي فيه جميع المقالات من هذا النوع، وغادي تلقاو التطبيق ديال كيفاش تعمر الشيكان وتطبيق اشرح.com واللي كيرجع الصرف جميع المعلومات. مرحبا بكم في القناة ديال اشرح. والجواب.